السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في انطباع جديد من الإلكتروني. وفي هذا الانطباع بنتكلم عن هذه المكنسة اللاسلكية من دايسون اللي اسمها دايسون V11 Absolute Cordless Vacuum. هذه المكنسة قوية في الدوران وتدور حدود 125 ألف مرة في الدقيقة الواحدة، وهي تعتبر أقوى مكنسة لاسلكية، وفيها 14 أنبوب يمدي يسحب فيه الغبار والأوساخ حتى ما ينسد أنبوب واحد ويضعف قوة الشفط. نظام الفلترة هنا مرة قوي ويحمي بحدود 99.97% من الأوساخ والغبار، وسهل جدا التنظيف. كل اللي عليك تسويه بس انك تمسك الجزئية هذه اللي ورا وتقعد تفكها، هذا الفلتر حق الجهاز فكيته وتقدر تغسله بالمويه وتحرص انه ينشف بحدود، يعني يحتاج تقريبا 24 ساعة حتى تضمن انه ينشف قبل ما ترجع وتشبكه مرة ثانية في المكنسة. المكنسة فيها شاشة LCD صغيرة حتى تعطيك معلومات عن المكنسة، مثل كم باقي على عمر البطارية، وهذه نقطة بنتكلم عنها قدام، طريقة الشحن وعمر البطارية كم تجلس معاك للشحن الواحدة. لكن خلينا نتكلم عن اعدادات. اول ما تشغلها تضغط الزر هذا عشان تشغلها، بعدين تطلع لك خيارات اللغة، نختار طبعا عربي، ما دام في عربي تختارها ترص عليها حتى تتأكد يطلع لك عداد، بعدين تختار اللغة العربية، هذه اللغة المحددة حقتنا. أيضا عن طريق الشاشة، غير إنك بتشوف عمر البطارية وتضبط اللغة، تقدر تتنقل بين الثلاث أوضاع المختلفة للمكنسة. أول شيء عندنا الوضع المعزز، وهذا اللي بيخلي المكنسة تشتغل بأقوى شيء وحتى تقدر تنظف بكثافة كبيرة. عندنا برضو الوضع اللي هو المتوسط، هذا راح يكون مناسب لجميع الأسطح في البيت وتكون البطارية استعمالها واستهلاكها موزون. بينما الأخير اللي هو الفعال، هذا اللي بيعطيك أطول فترة ممكنة تقدر تنظف فيها البيت عن طريق المكنسة. خلينا نتكلم عن العمر اللي بتعطيك اياه للشحنة الواحدة. فعلى الوضع الفعال بتعطيك اداء لمدة ساعة كاملة، وتقدر تشحنها عن طريق السلك اللي يجي معها، والبطارية حقتها لمدة 4 ساعات حتى تقدر تشغلها مرة ثانية. طبعا نظامها سهل مرة، يمديك تشحن البطارية وهي مشبوكة في الجهاز نفسه او المكنسة نفسها، او انك تفك البطارية وتقعد تشحنها لوحدها، ويصير مثلا عندك بطارية ثانية تشبكها وتقعد تكمل تنظيف عندك في البيت. شيء ثاني سهل تنظيفه وهو الفلتر او خلينا نقول الوسخ اللي يتجمع في المكنسة في المنطقة الشفافة هذه، يمديك ترتاح منه بشكل مرة سريع. وكل اللي تسويه انه في شيء زي اللسان الاحمر هذا، بس تسحب على قدام، ولما طبعا وجهها على الزبالة حتى على طول الوسخ كله يطلع في الزبالة وما ينتشر عليك في كل مكان. واذا خلصت بس رجعه وصك هذه، وكذا نظفت المكنسة من كل الوسخ اللي موجود فيها. خلينا نجي الآن نتكلم عن الاكسسوارات المختلفة اللي تقدر تستعملها في البيت حتى تقدر تنظف مناطق مختلفة. فأول شيء وأغلب الوقت الواحد بينظف أرضية البيت، وطبعا ما تبغى تدنق وتقعد تنزل لها، فالراس هذا الطويل تركبه مباشرة هنا، بعدين تاخذ لك هذا الراس الخشن، وكذا ركبت، يعني انت جاهز لتنظيف ارضيه البيت عندك. مثل ما شفت قبل شوي، الراس الكبير هذا تنظف فيه الارضيه البلاط والاوساخ والغبار، وعندك برضو هذا الراس الناعم كويس للموكيت والاوساخ اللي على الموكيت. لكن خلينا نقول مثلا تبغى تروح اماكن ضيقه ومن هذه الاشياء، فعندك الروس الصغيره هذه حقت المكنسه اللي تقدر تساعدك داخل السياره والاماكن الضيقه، وتقدر تستفيد منها من هذه الناحيه. برضو ممكن عندك أوساخ معينة تحتاج الفرك، فعندك الروس هذه اللي عليها شعر، فتقدر تركبها وتقعد تفرك وانت تنظف على راحتك. قبل شوي وريناكم الروس المختلفة اللي موجودة مع المكنسة، لكن الآن حبينا نوريكم طريقة استعمالها وقديش طريقة الاستعمال سلسة مرة. فبس تضغط الزر الأحمر اللي هنا، بعدين تشتغل، تبدأ هي تتفاعل على طول. مجرد ما تفك يدك عن الزر ترجع تطفي المكنسة. مثل ما شفت قبل شوي استعرضت لكم احد الروس الكبار. الراس الثاني هذا الكبير اللي قلت يناسب مع الموكيت، نوريكم الان يعني قديش يعني استعماله سلس مرة لما تجي تستعمل هذا بيد واحدة. بضغط الان الزر، وهذا الصوت على الطور الفعال او النمط الفعال. بس تفك اصبعك من الزر الاحمر اللي هنا، توقف الآلة على طول. مثلا خلينا نقول شفنا بقعة
شوية عنيدة ويبي لها كذا انك تقعد تدعكها حتى تروح، بس تقوم تفك هذا الشيء. حلو، احنا الحين خلصنا من هذا الراس، نرجعه مكانه ونستعمل مثلا هذا اللي يجيك راس كذا فيه حق الدعك وحق مثلا الفرك بقوة، نركبه وننزل تحت، ومثلا تشغل المكنسة تفرق حتى مثلا بعض البقع المعينة ولا مثلا شيء عين يطلع بسرعة، ومثلا يمديك طبعا تقويه وهذه كان استعراض بس خفيف يعني للقطع المختلفة اللي تجي مع المكنسة. مثل ما انتم شايفين يعني من بداية الفيديو في قطع مختلفة كثيرة للمكنسة، لكن يمكن من اهم الاشياء اللي انا عجبتني اللي هو هذا الشيء. وهذا الشيء وشو؟ هذا الشيء تعلق على الجدار ويصير مثلا تحط المكنسة معلقة على الجدار حتى ما تاخذ عندك مساحة في الارض ولا في مكان، فبس علقها، بس ثبت هذه بمسامير حقتها جاية من فوق من هنا، ثبت عندك في الجدار وتدخل المكنسة هنا ووضعك في السليم. طبعا مثل ما انتم شايفين المكنسة مرة عملية وبتفكك من قلق السلك وانت تسحبه وراك، وخفيفة الوزن يعني على شكلها. فالكثير بيسأل عن سعرها هو 3065 ريال، لكن إذا شريتها عن طريق موقع دايسون فتاخذها ب 2765 ريال. إذا عندكم أي أسئلة عن هذه المكنسة اتركوها تحت في التعليقات، إن شاء الله بندخل ونحاول نجاوبها عليكم. يعطيكم العافية على المتابعة ومع السلامة.